السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آية number 284. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. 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 وإن تبدوا ما في أنفسكم وإن تبدوا ما في أنفسكم फिर से أو تخفوه يحاسبكم به الله تخفوه أو تخفوه يحاسبكم به الله به الله. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ويعذب من يشاء من يشاء. والله على كل شيء قدير. फिर से आइन और हमजा में जो फर्क है उसको वाज़ेह करें. फिर से वल्लाहु वल्लाहु अला कुल्ली शैइन क़दीर. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون
من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله फिर से देखिए वमलाइकतिही वकुतुबिही हा के नीचे क्या है जी, और वरुसुलिह जब वक्फ करेंगे तो हा को वाज़ेह करें आखिर में। फिर से पढ़ें कुल्लुन لا نفرق بين أحد من رسله फिर से من رسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما फिर से पढ़ें
كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به फिर से ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به फिर से واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين على القوم الكافرين अब दोबारा से इन्हीं आयात को सब मिलके एक दफा पढ़ लेते हैं लिल्लाहि मा फिस समावाति फिर से ला नुफर्रिकु बैन अहदिन मिर रुसुलि वक़ालू समिअना व अताअना गुफ़्रानक रब्बना व इलैकल मसीर ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا फिर से ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
फिर से पढ़े, हमजा को वाज़ेह करें। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना वला तहमिल अलैना इस्रन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به फिर से रब्बना फिर से वरहमना पे रुके, फिर से वाफु अन्ना से पढ़ें। ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.